معلومة صغيرة ويعرفوها كامل الناس اللي يخدموا تجارة الكترونيه، لكن يستهزاو، وهذه حتزيد لهم في المبيعات تاعهم بزاف، رغم انهم يعرفوها وتبان بسيطة وبديهيه. هذه الحاجة اللي يقولوا لها السهل الممتنع، يعني هي تلمو سهلة خلاص وشو يشوفوها ويعرفوها بصح ما يديروهاش. هذه خاصة للناس اللي يخدموا بكثرة ال branding في الملابس وغيرها. يعني مثلا اذا كانت صفحة حبيت تبراندي فيها، تلقاه مثلا مداير حمله اعلانية، سواء رسائل ولا مدايرها conversion، في النهار يصرف عليها 10 اورو حتى نقولوا 100 اورو في النهار ولا 200 اورو في النهار، لكن كي تدخل انت عنده للصفحه تلقى المنشورات تاعو عليهم مثلا 4 j'aime، 3 j'aime. هنا الزبون يتردد شويه، هل المنتج تاعو هذا مليح والناس قاعدين يكوموندي ولا ما تطيح في عباد. des fois يحب يكونفيرمي، يشوف يروح يقرا les commentaires، الناس واش راهم يقولوا على ال produit تاعو، ال produit تاعو هذا مليح ولا ها. هنا الحل تاع المشكلة ساهل خلاص. انت كي تجيب سلعه جديدة ودير لها shooting، دير لها des photos، تصاور، كي تحط هذوك التصاور في publication دير حمله interaction، تفاعل، خلي الناس يديروا les j'aime، اصرف عليها 20 اورو، 30 اورو، 30 اورو مثلا، جيب تفاعل الناس سواء نساء ولا رجال. كي يدخلوا للصفحه تاعك واش يلقاو؟ يلقاو بلي الناس بزاف متفاعلين تحت ال publication تاعك، تحت الملابس مثلا هذاك النوع. واش يقولوا؟ مادام الناس كامل راهي مدايره اعجاب ومكومونتي وتعليق وما شاء الله وبارك الله فيك، ça veut dire ال produit هذا راهو ناجح. هنا تلعب لعبه القطيع، يعني هما كيشوفوا الناس هذوك بكل معجبين بهذاك ال produit، هو تكون عنده واحد الثقة باه يزيد يشري عليك، وهكا راح تزيد في المبيعات تاعك. مالا اذا عجباتك مثل هذه الفيديوهات، مرحبا بك في منصة سهلة ديزاد. اذا ما عندكش متجر الكتروني، نقول لكم باللي قريبا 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 راهي راح تجي التحديث الجديد اللي فيه شركات التوصيل وغيرها، وتم راح تكون الانطلاقة الجدية في المنصه، يعني في level واحد خلاف ان شاء الله، لانه راح يتبدل design وتبدل كلش. مالا اذا فادك الفيديو دير حفظ وتعليق باه هكا نستمروا بشكل يومي في وضع الفيديوهات المفيدة.